بسم الله الرحمن الرحيم. يا نبيل يا دليل يا ذا العزة والجبروت، يا حليم يا كريم يا ذا العزة والجبروت، يا مبيد يا ودود يا ذا العزة والجبروت، يا حنان يا منان يا ذا العزة والجبروت، يا خالق يا بارئ يا ذا العزة والجبروت، يا ظاهر يا باطن يا ذا العزة والجبروت، يا ظاهر يا باطن يا ذا العزة والجبروت، يا مدبر يا شديد يا ذا العزة والجبروت، يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والجبروت، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا الله يا الله يا الله الأمان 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 من زوال الإيمان، يا دائم المعروف يا قديم الإحسان، ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا نبيل يا دليل يا ذا العزة والجبروت، يا حليم يا كريم يا ذا العزة والجبروت،
يا مبيد يا ودود يا ذا العزة والجبروت يا حنان يا منان يا ذا العزة والجبروت يا خالق يا بارئ يا ذا العزة والجبروت يا ظاهر يا باطن يا ذا العزة والجبروت يا ظاهر يا باطن يا ذا العزة والجبروت يا مدبر يا شديد يا ذا العزة والجبروت يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والجبروت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا الله يا الله الأمان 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 من زوال الإيمان يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك